السلام عليكم، كيف الجميع؟ إن شاء الله الكل بخير. موضوع الفيديو اليوم عن الكينة أو الأوكاليبتوس اللي هي اسمها العلمي، والمادة الفعالة فيها هي السينيول. المادة الزيتية الفعالة بالكينة اللي هي معروفة، يمكن معظمنا مستعملها قبل، هي مستعملة من ضمن الفيكس. نعرف مدى فعاليته للفيكس بفتح الجهاز التنفسي. والمواد الأكثر فعالية بالكينة هي البذور، اللي هي رح تعطيني هيدا الزيت العطري، يلي هو أكتر شي رح يساعدنا بالاستنشاق. الطريقة الأولى اللي أنا بفضل استخدمها خاصة خلال بس يكون عنا مشاكل أو مرض معين، هيدي طريقة أنا بلاقيها كتير سهلة. ماشين الشمع، بحط بقلبها جزء من أوراق الكينة أو الإيكاليبتوس مع أكيد مي، ومدورة على الميديوم، فممكن بتركها خلال النهار كله نحن عم نستنشق بكل سهولة. أو ممكن نستخدم أي وعاء بحط بقلبه جزء من هالأوراق مع البذور مع ماء ساخن، بحطهم على أي مصدر حراري. مثلا هلأ حاليا بلشنا بالصوبيا، ممكن حطهم على الصوبيا، ببقى كل خلال السهرة أنا عم استنشق هالبخار أو الزيوت العطرية الجيدة. مثل ما شفنا فوائد الكينة، أهمها هي جيدة جدا لمشاكل الجهاز التنفسي مثل الربو والتهاب الإصابات الهوائية والحساسية. تحدي من السعال سواء عن طريق تناولها كشراب أو عن طريق استنشاقها. مضادة للميكروبات والفيروسات والكانديدا، جيدة لالتهاب الجيوب الأنفية، تخفف البلغم، تفتح الشعب الهوائية. وهي متوفرة تقريبا في كل البلدان، ونجدها في الطرقات، تزرع عادة من قبل البلدية. نتمنى السلامة للجميع.